ظهرت صغيرة الزرافة سيكارو أمام زوار حديقة حيوان تشابل تيبك في مكسيكو سيتي لأول مرة منذ ولادتها في أكتوبر 21 الماضي بعد فترة حمل استغرقت 15 شهرا واسم سيكارو يعني الجميلة باللغة الزابوتيك المستخدمة في ولاية واخاكا المكسيكية وأطلق على هذه الزرافة التي تعتبر واحدة من أطول الوافدات الجدد على سكان الحديقة وبعد فترة من العزل عقب ولادتها قدمت سيكارو إلى جانب والدتها فورتوناتا ليرتفع عدد الزرافات المعروضة في الحديقة إلى ثماني زرافات في المجمل ويعتبر الزراف من الحيوانات المهددة بالانقراض ويقول مدير الحديقة هوان كارلوس سانشيز أولموس إن أنظمة التوالد في الحديقة مهمة لحماية مستقبل هذا النوع من الحيوانات